سلام سلام فتواتن كبرانا أما العالم تركو نيشان علي بيتساب كمي تخنو كل سلام اكزابيري مسكن بوكاني سلامي نسخاتكم وين بابزالكم هو سلامكم بزح ترف كل اللي بعلتم مدو تسفايا انكو عدما نوشان علي بسلام مزاهم نيلو معنتي فيديونا زخون كعا كم تلومد واقا ورقي لو معنتي سنة 15 ويكعا جون 20 كلتن على تسوني حدش واقا زوز قلو واقا ورقيو لو معنتي وسيخ دق أنيسو نزل كعسرت 4 كارات جميرنا اسكا 4 كارات زلو بناي وشتعدنا بناي دولار كرينا اسكا عبيدي فتصامن نغتكتاتلو بآخرتي عدم نشانا لي حدش تزخونكم سابسكرايب نبارا زخونكم كعا لايك شار بمقبار نختبرتاتعني بتحتنا يلاو كبرات حواتي لايك شار نتقورو لي كابر بنا مسكنكويا سناي صالحي سناي مكتتال أنا والحيلو تقنجنا يكبس عنينو أنا والحيلو تقنجنا يكبس عنينو ليلالو عنينو لالالو عنينو ليلالو عنينو لالالو كبرات حواتي تماريسنا تراخينا نينا بمجمريا أنريو بعد 14 يكون لو معنتي على تسوني حدش واقع يوز إني هو 14 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع نيحان تجرام ورقي بناي أمريكا دولار نيحان تجرام ورقي $80 ندعس عن 1 سنتيم دولار كشيات كله بناي إثيوبيا جنزة كعام بعسر تخبتشحن شعة ميتن شدش تقرشنيو كشات أوعي لزلو إزي بناي بيهراو بانكو خيل نايتا ورقي ترى جنزة بتشايا كام نايت مالي كنزازر كلو نيشتن وسخ عرينا نيو ناي كل $10 مالتيو سلازي أبلتو سوني وسخ عرينا نيو كاب علة روع اسكاوسن بزللون بتعمي زرقاق مالتيو اتقلنا نريو بعد 15 كاراتي كون بعد 15 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نيحان تجرام ورقي بناي أمريكا دولار $80.00 سنتيم دولار كشيات كله بناي إثيوبيا جنزة كعا بعسرت 3,900 قرشنيو كشهدو وعي لزلو بهيراو بانكي أتيلا نريو بعد 16 كارات يكون 16 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقاني حانت جرام ورقي بناي أمريكا دولار $9.35 سنتيم كشيات كله بناي إثيوبيا جنزة كعا بعسر 14,916 قرشنيو كشيات وعي لزلو بعد 16 كارات تايزا أكلنا ورق نزهنا بخمي سرحت لكمني كميتي 3.38% ورق إكسرح خلو اتي 3.22% دما بزت فرالي عينت معدنات برتابيرات زينك وزت زبالو حاويس كيسرح زي مالا بتعم قنجوت انقرا ورق ايو مالتيو قتلنا نريو بعد 17 كارات يكون 17 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نيحان تجرام ورقي بناي أمريكا دولار $9.08 سنتيم دولار كشيات كله بناي إثيوبيا جنزة كعا $15,723 قرشنيو كشيات وعي لزلام قتلنا نريو بعد 18 كارات 18 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نيحان تجرام ورقي بناي أمريكا دولار $103.77 سنتيم دولار كشيات كله بناي إثيوبيا جنزة كعا $16,380 قرشنيو كشيات وعي لزلو كم تزفلت 18 كارات بتعم تفلت النتزلو بخون كله بتعم تنكران لسلاسان نبدس لكم عينة حبرك أيركم تسرع عينة ورق مخانو إذا دما تفلت النترخيوي إلوون بتعم تفتوا عينة ورق أيو مالتيو أتيلا نريو بعد 19 كارات يكون 19 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نيحان تجرام ورقي بناي أمريكا دولار $109.48 سنتيم دولار كشيات كله
بناي إثيوبيا جنزب كعا بعشرة شوعة شحن 540 كشيات وعي لزهلو ازي نايت ورقي طرا جنزب بچا نمن معينات ديزاين زي تغيرا ورق ايو حد كارات نقرأكم زلخو قصيرنا نريو بعال 20 كاراتي كخون بعال 20 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوات زواغا نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب114 ندوي 30 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا بعشرة شومنت شحن 345 كشيت وعي لزلو كبرات أحواتي قصيرنا نريو بعال 21 كارات انجدي كعشر شومنت كارات قصيلو بعال 21 كارات بإثيوبيا درجة إلون بأفريقيا بفلاي دما بأمريكا يكون بأوروبا بعرب هاجرات بتعم تفلاتنتن بتعم تفتاونتن زرخبا بعال 21 كارات 21 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوج أواقا نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب119.9 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا ب10,350 قرشنيو كشيت وعي لزلو مالتيو قصيرنا نريو بعال 22 كاراتي كخون 22 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوج أواقا نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب125.68 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا ب10,75 قرشن بچا تشطو وعي للو ازي بناي بهيراو بانك ايو سلازي بزح كازي تغاننا وسخاي جورن ግን ድማ ዝተወሰነ ይወስኽ ገይሩንዮ ያው ዘخسر ወሰኽ አይኮነን ግን ያው ካፍቱ ዝኖረስ ወሲኽ ናይ ዝተወሰነ ማለት እዩ ስለዚህ እስካብ ሕዚ ከሪኦም ጽናሕና ናይ ማለትም ንመጋየጺ ዝጠቅሙ ዓይነት ካራቲና ንርኔርና ሕዚ ከዓኒ ኢንቨስትመንት ወይ ከዓ ገንዘብ ናብ ወርቂ ቀይርካ ንምቕማ ዝጠቅሙ ዓይነት ካራቲና ህረይ ምክንያቱም 23 እና 24 ካራት መብዛሕትኡ ግዜ ሰብ ኢንቨስትመንት ይጥቀሙ ምክንያቱም ንመጋየጺ ንሕራት ጥቆምሎም ኮይንኩም ብቀሊሉ ዝስበሩ ዝብሕጨሩ እዮም ማለትም ብወርቂ ብቻ ስለዝሰርሑ ለስላሳ ስለዝኾነ ብቀሊሉ ይብጠስን ይበላሽ ስለዝኾነ ንመጋየጺ ኣይመከረን ማለት እዩ በዚህ አጋጣሚ ነዚ ዋጋ ድማ በዓል 23 ካራት ማለት እዩ ብናይ ኢትዮጵያ ብሄራዊ ባንኪ ዝወፀ ዋጋ ናይ 1 ግራም ወርቂ ብናይ አሜሪካ ዶላር ብ133.36 ሳንቲም ክሽረፍ ከሎ ይቅርታ ብ133.36 ሳንቲም ዶላር ክሽየጥ ከሎ ብናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ ከዓ ብ20,968 እዩ ክሽየጥ وعي لزلو مالتيو እና ኣብ 23 እና 24 ካራት ዘሎ ብጣዕሚ ቆንጆ ዕዳጋ እዩ ዝኒሆ ኣብ መወዳእታ ንሪኦ በዓል 24 ካራት ክኸውን 24 ካራት ከዓ በዓል ሓደ ውቅዒት ዝበሃል ናይዚ ዋጋ ብናይ ኢትዮጵያ ብሄራዊ ባንኪ ዝወፀ ዋጋ ናይ 1 ግራም ወርቂ ብናይ አሜሪካ ዶላር ብ138.08 ሳንቲም ዶላር ክሽየጥ ከሎ ብናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ ከዓ ብ21,891 ቅርሽን እዩ ክሸጦ ውዒሉ ዘሎ ብሄራዊ ባንኪ እንግዲህ እዚ ናይቲ ወርቂ ዋጋ ብቻ እዩ ናብ ምንም ዓይነት ዘይተቀየረ ወርቂ ናይቲ ወርቂ ጥረ ገንዘብ ብቻ እዩ ኣብ ደገ ሕዚ ካብ ብሄራዊ ባንኪ ገዚኦም እዞም ነጋዴታት ትወርቂ ናብ ዲዛይን ቀይሮም ናይ ሰራሕተኛ ናይ ገዛ ክራይ ንመንግስቲ ዝግብርዎ ግብሪ ካብ 115% እንዮ ናይዚ ደሚሮም ድማ ቢያንስ በዓል 21 ካራት ሕዚ ልዕሊ 25-27 ሽሕ ከከም ዲዛይኑ እዮም ዝሸጥዎ ማለት እዩ ናይ ሎማዓንቲ ዕለተ ሶኒ ጁን 22 ወይ ከዓ ሰነ 15 ዝነበረ ዋጋ ወርቂ ከምዚ መስል ነይሩ ሓሳብይተኹም ኣብ ኮሜንት ጻሓፉለይ እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስክም ቆያ ብጣዕሚ ዝፈትወኩምን ዘኽብረኩምን ክብራት ሕዋተይ ሰሰናዩ ባይ ባይ ኣነ ዋል ሃይሉ እትኹንድና